تدعيم وتحسين استعمال الموارد، لا سيما المخطط التنمية البلدي le PCD كان فيه يعني une enveloppe consistante pour 2015 pour permettre davantage au président d'APC d'exercer ses missions. Dans certaines situations في حالات معينة ربما لابد من يعني الحث للمسؤول على أن يبذل مجهود أكبر، أن يحسن المردود، يعني قبل ما نوصلوا لكن من أجل يعني تجاوز هذه الإشكاليات التي ذكرتها، مثلا الانسداد على مستوى البلديات وما إلى ذلك، اليوم هل هناك يعني على مستوى الورشات هناك مسألة مطروحة لمراجعة قانون البلدية من أجل صلاحيات الأوسع لرئيس البلدية؟ لأنه رئيس البلدية إذا لم يكن في يده القرار فإن يعني التشاركية أو غير التشاركية ليس لها معنى. كنت في البداية سبقتي تكلمتي قلتي بأن هناك المسألة ليست في النصوص ولكن في التطبيق. نعم. يعني التطبيق يعني النصوص التدابير موجودة فيها ما يكفي بأن نجسد بالتدريج طبعا هذه المسائل المتعلقة بالديمقراطية التشاركية فقط فيما يخص قانون البلدية. كان 14 يعني العدد التدابير بما فيه المتعلقة يعني موجودة في الدستور أو في قانون الولاية وفي قانون البلدية كاين 8 المادة 2 المادة 11 12 13 14 22 26 و 103 ثم مواد لازم نعطيو لها يعني تجسيد ويكون فيه اجتهاد والى اخره. اذا في البداية كاين قوانين لازم نبداو نشوفوا علاش كيف وهذا هو الموضوع موضوع الورشات ماشي باش نروحوا لي يعني في هذه النقطة يعني سمحتي لي عطيتيني فرصة باش نصحح أمر، لأن البعض يعتبر أن المسألة مرتبطة بإعادة النظر أو صيغة القانون. لا، المسألة ليست مرتبطة بإعادة النظر في قانون البلدية بقدر ما هي متعلقة بكيفية تطبيق المرن للنصوص أولا الموجودة للتواصل بين الأطراف والقناعة اللي تكلمت عليها ونركز عليها لأنه هذا هو الأساس. إذا كان نعتبر أن الإنسان المواطن هو اللي يكون في قلب التنمية، معناها فهمنا بأن التنمية ما نقدرش نقوم بها فقط بمواد أو بوسائل مادية ومالية، لأن المسألة الغاية في التنمية هي كيف نسعى إلى تلبية حاجيات المواطن، كيف نقوم كيف نتوصل إلى التجاوب مع تطلعاته المختلفة. هو في خدمة المواطن. اسمح لي أستاذ، هو أن لابد أن يدخل يعني في عند المسؤول ولا عند المواطن أن هذه الإدارة راهي في خدمته. نعم. أسون سيرفيس هي راهي خدمته. نعم. لكن سؤالي دائما يبقى مطروحا يعني في حالة الانسداد الموجود، وهي يعني نماذج ننطلق إليها من الواقع. يعني هناك عدة بلديات كانت فيها انسداد، وعندما نقول انسداد البلدية يعني هناك تعطيل الميزانية، تعطيل التنمية، وهو كله ينعكس على الخدمة المقدمة للمواطن. سيد أنا أنظر في هذا الموضوع لأن هذا المشكل هناك عديد من البلديات اللي تعرف هذا المشكل هو مشكل الانسداد. أولا هنا يعود الأمر إلى المجلس أو بالأخص إلى رئيس البلدية أو والهيئة التنفيذية. هنا لازم نتكلم على موضوعنا هو الديمقراطية التشاركية. لازم تنطلق بالمجلس، لازم تكون ديمقراطية تشاركية حقيقية داخل المجلس في حد ذاته. من حق المنتخب في المعلومة، من حق المنتخب في الاستشارة في المشاركة. إذا كان احنا نعرف في بعض الأحيان تروح يعني في بلدية من بلديات ولا يعني المنتخب يتهم رئيس البلدية يقول لك يخدم وحده، وهنا شكل مشكل. حتى ولا كان عنده رئيس البلدية من واجبه يبلغ بكل القرارات وكل الإجراءات اللي يأخذها للمجلس الشعبي البلدي على الأقل بمناسبة الدورات اللي هي دورة في كل شهرين على الأقل، وممكن تكون أكثر. نحن تجاوزنا نداول كل ما كانت المشاريع للمداولة جاهزة نداول عليها، خاصة أن اليوم يعني أمام الجزائر مشاريع كبرى، هناك مخططات خماسية وما إلى ذلك. يعني هناك جهود للدولة لكن تترجم في أرض الواقع. هذه هي الإشكالية. إلا ما كاش حوار، إلا ما كاش نقاش داخلي، إلا ما كاش انفتاح، إلا ما كاش إشراك الجميع، وهنا تولي
لحنكة رئيس المجلس الشعبي البلدي وثقافته اللي تخليه باش يكسب ويحافظ على الاستقرار اللي هو مكسب اللي يمكنه باش يتقدم في البرامج التنميه تاعو كل ما يتعلق بشؤون المواطنين. لازم يجب اشراك الجميع. انا نقول لك على مستوى بلديه الدار البيضاء كل اعضاء المجلس الشعبي البلدي يشاركون في لجان دائمه اللي هي موسعه، ما نحصرش لازمش نضيق. حتى ولو كان القانون يقول 5 لجان على مستوى كل لجنه وسعها باش تكون الشفافيه اكثر وتكون الاستشاره اكثر، وبالتالي لما نصل هناك لجان فتح الاظرفه والصفقات الى اخره، يعني هناك مشاركه واسعه المنتخبين. وبدليل لما نصل الى المداوله في تاع المجلس الشعبي البلدي اللي القانون فتحها الى 3 ايام، انا نقول لك نديروا دوره في ظرف ساعتين. لماذا؟ لان هناك المعلومه عند المنتخب جاي باش يداول. حتى كي لما نرسل جدول الاعمال او الاستدعاء للمداولات في اجل 10 اقسام يعطي له الملف او الملخص تاع المداوله باش يفهموا، ولا كان ما فهموش يعني يتصل برئيس البلديه او الامين العام او المسؤول المعني او النائب باش كي نوصل ليوم الدوره يوم ده تكون يعني عباره عن اسئله بسيطه جدا ونقوم بالتداول. انا نشوف باللي موضوع ياخذ للمجلس الشعبي البلدي يوم او يومين هذا يعني ما هنا كاين الخلل هذا نعالجوه قبل ما نعالجوا القانون. احنا نتمنى اصلاحات اكثر، قانون بلدي يعطي الحريات اكثر الى اخره، هذا كلها. وهذا احنا مطمئنين لان الدوله شرعت في هذه الاجراءات وراهي ماشيه، لان اصلاحات نقول انطلقت. اليوم نتكلموا على الديمقراطيه التشاركيه، هناك اجراءات اللي سبقت في السنه الماضيه السنه اللي قبلها لتصب في هذا في هذا. هناك تنظيم، هناك توحيد في الرؤى، توحيد في اذا هنا لازم ويكون تفاهم طبيعه الحال تاع المجلس الشعبي البلدي، لانه عيب وعار باش نخلوا يعني مواطن مشاريع المواطنين ما واش تخدم البلديه. البلديه هي الطريق، هي الاناره العموميه، الصرف الصحي، الماء، المدرسه، قاعه العلاج، يعني الحياه اليوميه للمواطن. نعم. وهنا يعني تدخل لازم حتى الانسان لازم تكون حوار، تكون تنازلات. نعم. علما ان وزير الداخليه يعني الوالي بامكانه تعيين الاداره في حاله انسداد اي بلديه. هناك اداري من يقوم بالعمليه تصريف الاعمال، ولكن اجراء يعني اجراء سلسله دني الوكور، يعني اجراء يتخذ الضروره لكن ما يخدمش. لا البلديه هي مؤسسه محليه فيها مجلس شعبي بلدي، فيها منتخبين. هنا كان له يعني ننزع حق للمواطن اللي هو حقه دستوريا، ويتدخل الولي في الحالات القصوى. نعم. ولعل السيد بالقاسم يعني هو من سيفسر لنا هذه العمليه وهذا الامر يعني في ما يتحدث عنها السيد قمداني فيما يخص يعني هذه تعيين الإداري لتصريف أعمال البلدية لتسيير الأمور وتصريفها وما إلى ذلك. يعني حالة قصوى هذه. نعم. فقط حالة قصوى. وحتى في هذه الحالات هناك تدابير يعني كانت تاخذها القوانين، مختلف القوانين، ولكن احنا لا نفكروا في هذه الأمور القصوى. علاش ما نتفكروش في الأمور لأنها أمور موجودة سيد موجودة ولازم نعالجوها. لازم نقوموا بمعالجة هذه الأمور. كيف نعالج هذه الأمور؟ هذه مسألة الانسداد، تكلم على الانسداد. كاين مشاكل أخرى، مشاكل متعلقة بكيف تدعيم التنمية على المستوى المحلي، كيف إعطاء بلدية معينة، بلدية نائية، بلدية موجودة في مناطق جبلية ريفية أو في حدودية. هذه المسائل الجوهرية اللي لازم نتكلموا عليها، كيفاش ندعموها وكيفاش نقوموا بتحسين يعني ظروف عمل كل موظفي البلدية، لأنهم يقوموا بعمل جبار مع المواطنين، يعني هم اللي راهم في الواجهة. أما فيما يخص حالة الانسداد نرجع لمسألة يعني ربما سوء الفهم، بوكو دانكومبريونسيون. حقيقة بعض المواطنين يقوموا بأعمال شغب إلى آخره في غالب الأحيان، وعندنا أمثلة حية، لأنهم مش على علم بأن هناك معالجة الموضوع بدون ما يكونوا على علم في الوقت، يعني في الوقت اللازم يكون نعم. فيه. وحتى هذا الإجراء السيد بالقاسم الذي اتخذته وزارة الداخلية لم يكن اعتباطيا، وإنما هو ناتج عن عرض حال يعني في السنوات الأخيرة. يعني هناك أعمال شغب وما إلى ذلك، يعني وما يلاحظ أيضا ليس
المنتخب هو من يواجه ويعلم المواطن بالإجراءات، ولكن غالبا ما يكون رجال المطأطئ هم رجال الأمن، يعني الأمن الوطني في مواجهة المواطنين نتيجة غياب هذه المعلومة ونتيجة غياب أيضا المنتخب المحلي داخل بلديته. يعني هذه يعني أمور لم نسمعها. هي نتيجة تطور طبيعي فقط لحياة الجماعات المحلية. ما نقدرش نقولوا هو نتيجة لأن هناك شغب. هذه يعني سيرورة التنمية في مرحلة معينة لابد من أن نقوم بعمل أكثر كثافة فيما يخص الديمقراطية التشاركية. معنى هذا أن الديمقراطية التشاركية ماشي ما كانت موجودة تماما، كانت موجودة بصيغ معينة. الآن نعطوها دفع جديد باش والدفع الجديد، ونتمنى وإن شاء الله وكنت ركزت بقوة على نية السلطات العمومية والوزارة في أن تكون هذا العمل يعني يدوم، ما يكونش عنده طابع ظرفي. نعم، ولعل رانا عندنا أمثلة مثلا عندما المواطن كان بعض الشكوك تكلمنا على استخراج الوثائق. هو الآن المواطن يمكن لو يستخرج واقع ملموس. بدا المواطن يقول حقيقة هنا كان شيء ملموس ما لا نقدر نتبع. وفي هذه السيرورة يعني فرصة جات باش نزيدوا ندعموا هذه المسألة ونشاركوا ويكون فيه إشراك المواطن في مختلف أوجه الحياة المحلية. نعم سيد قطوش، في هذه النقطة يعني هناك يعني أشياء إيجابية تنجز، لكن توصيلها إلى المواطن والمعلومة والاتصال والتواصل وما إلى ذلك هو الغائب الأكبر في هذه المسألة. أنا بالنسبة لي المقاربة خاطئة. يعني الأحصنة راهي أمور شريطة. يعني أنا نشوف باللي وهذه الأمور هذه كما قال الأستاذ الأمور الإدارية أنا شخصيا مرتاح لما نشوفها. أنا كنت نعاني لما قلت حقيقة، بس ماشي هذا هو الحل. الحل أنني نولي نشاركنا في القرارات الرسمية يا أستاذ. أنا ما تعطيني جزء من الوسمو، تعطيني جزء من الآخر، تقول لي سجنت لك تروح تخرج الوثائق خلاص ما كاش إشكال. كاين مشكل اكبر من هذا بتاع الوثائق، ما رانيش نشارك مثلا. انا رايي ما راهوش يبان. مثلا هو قبيله على الانتخابات حاجه الاولى اعطيت لك مثلا المعلومه ما توصل للمواطنين، اعطيت لك مثلا على هذا الان في الحملات الكبرى مثلا الترحيل مثلا الان السوسيال هاو جاي كاين كارثه كبيره تحضر، كان قنبله توجد الان في الانتخابات السابقه او العمليه السابقه كثير من رؤساء البلديه يعني راح سافر باش على بالك استاذ ما قدروش يواجهوا. وصارت امور كثيره جدا. لماذا؟ لان الناس لما امام ظرف خطير يتعلق بحياتهم بسكناتهم ترحلوا انت تديه الى منطقه وما تعطيلوش كذا ما تشاورتوش، يولي يكتب في داره اين الحقي اين كذا الاخر بعيد شر في كذا. يعني هذه يعني نقاط اخرى، والاكيد ان هناك لجان على مستوى كل ولكن هذه نقاط اخرى صحيح. ولكن انا نقول لك باش ما تكونش مناسباتيه كما قال الاستاذ مقبيله، ما تكونش ظرفيه مناسباتيه. نحن ملزمون باتباع هذه القنوات لان قنوات التواصل ولكن هذا المجتمع هي يعني السماع لبعضنا البعض. لا نستمع لبعضنا البعض استاذ، ولكن هناك طرق ما تكونش ظرفيه مناسباتيه كما قال الأستاذ. أولا انتخابات تكون حرة نزيهة، ثانيا الإدارة نعطي صلاحية أكثر للرئيس البلدية بفقله الخلية الأساسية في المجتمع. أيضا المجتمع المدني نفتح له المجال، والمنتخب شروط المنتخب يكون عنده مستوى يعني مقبول من التكوين. طبعا ومن بعد تنضاف لها الشيء اللي قال عليه الأستاذ الورشات كذا هما يكونوا لموتيفاسيون. نعم سيد أونيس ربما عنده تدخل في هذا يعني بالنسبة للقضية اللي طرحها الأستاذ